انتوا عبالكم هاي الصينية الملكية من مشويات ابو طيبة بس بالليل تقدر تاكلها؟ لا انت غلطان، خاصة اذا كانت مشويات ابو طيبة فرع الكرادة. تعالوا نجهز الصينية الملكية من مشويات ابو طيبة. بالبداية نخلي الجرجير، بعد ما كملنا الجرجير وهسه راح نسحب الاجنحة بداخل الصينية بهاي الطريقة الحلوة. هسه نضيف التكة اللحم وبهاي الطريقة، نضيف المعلاق بهاي الطريقة، نضيف الدجاج المسحب بالصينية الملكية وبعدنا ما خلصنا. هسه راح نضيف العرايس مال ابو طيبة المميزة المتروسة لحم مثل ما تشوفون بهاي الطريقة الحلوة. كم خلصنا حتى الضلوع، تعال شوفوها بهاي الطريقة. هاي الضلوع اللحم العراقي الدرجة أولى. وهي هاي الصينية الملكية مشويات ابو طيبة فرع الكرادة بهذا الشكل الحلو. واذا تريد تربح هاي الصينية الملكية توصل لحد باب بيتك، بس اكتب بالتعليقات عنوان فرع الكرادة وين بالضبط، او تربح هذا التليفون همينه. يعني من التعليقات راح نربح احنا فائزين، لو بتليفون لو بهاي الصينية الملكية توصل لك لحد باب بيتك، بس اكتب فرع الكرادة وين بالضبط. واحلى شيء بهاي الصينية الملكية تعال شوف لي اياها، من المسحاب، من الاجنحة، من العرايس، من التكة دجاج، من التكة لحم، من المعلاق، يعني الطعم والنكهه مشويات ابو طيبه بكل الفروع، وخاصه احنا حاليا بفرع الكراده. اكتبوا لي بالتعليقات فرع الكراده وين بالضبط، وراح تربح هاي الصينيه الملكيه من مشويات ابو طيبه او هذا التليفون. والشغلات اللي تنزل ضيافه مشويات ابو طيبه المقبلات وبطل المي والسوب بكل الفروع.